ماما هو في اكل ايه؟ لا لا، ما احنا النهارده ما عملناش اكل اصلا ومفيش اكل. انزل هات. ماشي يا ماما. ماما نعم. هو انا كام علبة زبادي فوق التلاجة؟ لا الا الزبادي ده بتاع اخوك، هو اللي جايبه كل الا الزبادي. خلاص يا ماما، مالك هبتي فيها كده ليه؟ خلاص مفيش حاجة خلاص. طب ماما ينفع طب اخد يعني معلقة؟ امشي يلا امشي يلا يا اهبل، انت معلقه ايه؟ بقولك كل الا الزبادي يا ابو معلقه. يلا يا اهبل، بقولك مش بتاعنا. خلاص يا ماما انا مش هاكل حاجة، انا هدخل اشرب وانزل. حضر يعني الاكل؟ خلاص ماشي هقوم احضر. خلاص ماشي هقوم. يا اختي هي مفكرة نفسها ناصحة. انا خدت الاربع علب، يا نهار ابيض. يا مش عايزة تتكسر ليه دي؟ بتعمل ايه يا حلو؟ هو انا مش قلت لك الزبادي ده مش بتاعك؟ يا ماما انا كنت بحضر لاخويا. خلاص يا ماما مش هعمل كده تاني والله. مش عايز اكل، خلاص مش عايز اكل زبادي. انت مفكرني افوتها لك كده؟ يا ماما في ايه؟ يلا اطلع بره انا طالعه. حاضر في ديلك.